تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم.
نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا
الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا
تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم. نادي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بعظمتك يا الله بنبوتك يا محمد وبولايتك يا علي يا علي يا علي. بسم الله الرحمن الرحيم.
عليا مظهر العجائب تجده عونا. হ্যালো, তাজ্জব সিদ্ধার্থ।